السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل البونشو أو الشال اللي قدامنا ده. هو طريقته سهلة وبسيطة جدا، وهنشرح ازاي نعمله بالتفصيل بالمقاسات. واللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو ودوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. أول حاجة هنشتغل السلاسل بتاعتنا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 غرزة دول اللي موجودين على الطرف الأولاني زي ما احنا شايفين كده. عندنا 20 غرزة الناحية دي و20 غرزة الناحية دي، يبقى في 20 غرزة في بداية السطر و20 غرزة في نهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا 138 غرزة. قلنا هنشتغل بإبرة 8 أو 9. هي السلاسل هتتقسم 20 في الأول و20 في الآخر، وعندي هنا 40 غرزة بعد ال20. زي ما احنا شايفين كده عندي 40 غرزة عواميد، بعد كده 18 غرزة في النص، بعد كده 40 غرزة في الجنب التاني، بعد كده 20 غرزة في نهاية السطر. دي تقسيمة السلاسل. هنشتغل ازاي؟ هنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، وهنيجي هنا في رابع سلسلة وهناخد عمود. يبقى كده أول 2 عمود في السطر. بعد كده سلسلتين واسيب غرزتين، واجي في التالتة اشتغل عمود، والرابعة عمود. سلسلتين واسيب سلسلتين، واجي هنا في التالتة اخد عمود، وفي الرابعة عمود. سلسلتين واسيب سلسلتين، واجي هنا في الغرزة التالتة بعد السلسلتين اخد عمود، وفي الرابعة عمود بالشكل ده. كمان مرة سلسلتين واسيب سلسلتين، واجي بعد السلسلتين في الغرزة التالتة اخد عمود، وفي الرابعة عمود. سلسلتين. انا كده خلصت ال20 غرزة اللي في بداية السطر. بكده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. هنيجي بعد كده الغرزة ال21، هسيب سلسلتين واجي في الغرزة ال21 واخد عمود، بعد كده عمود فوق كل سلسلة، عددهم 40 عمود. أكمل وارجع له. بعد ما خلصنا ال40 عمود هنيجي بقى هنا في النص، في الجزء اللي في النص، وهنشتغل الجزء اللي في النص هنشتغل ال18 غرزة. هنشتغل سلسلتين وهنسيب غرزتين، ونيجي في اللي بعدها هناخد عمود، كمان عمود، سلسلتين، هنسيب سلسلتين من تحت وناخد عمود، كمان عمود، سلسلتين ونسيب غرزتين، ونيجي في اللي بعدها ناخد عمود، كمان عمود زي ما احنا شايفين كده، سلسلتين ونسيب غرزتين، ونيجي في اللي بعدها ناخد عمود، كمان عمود، بعدين سلسلتين وهنسيب سلسلتين، وبعد كده هنشتغل ال40 عمود. 1 2 3 4 ونكمل ال40 عمود. يبقى عندي هنا في النص عندي 18 غرزة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. يبقى عندي هنا الناحية دي 40 عمود، وعندي هنا الناحية دي 40 عمود، وال18 غرزة زي ما احنا شايفين قسمناها سلسلتين عمودين. بعد كده هنخلص ال40 عمود ونشتغل ال20 غرزة في نهاية السطر. انا كده خلصت ال40 غرزة.
هنشتغل اخر 20 غرزة، سلسلتين وهسيب سلسلتين، واجي في اللي بعدها اشتغل عمود، كمان عمود، سلسلتين واسيب سلسلتين من تحت، وفي اللي بعدها اخد عمود، كمان عمود، بالشكل ده لنهاية السطر، سلسلتين عمودين. وصلت لنهاية السطر هاخد سلسلتين واسيب سلسلتين من تحت، واخر غرزتين هشتغل اخر عمودين بالشكل ده. فزي ما قلت لكم في 20 غرزة في نهاية البونشو او الشال، وفي 20 غرزة في بداية البونشو. ما احنا شايفين كده دي تقسيمة الشال، عندي 20 غرزة في نهاية السطر و20 غرزة في بداية السطر زي ما احنا شايفين كده، وبعد ال20 في 40 عمود، وبعد ال40 في النص عندي 18 غرزة اللي هي عمودين سلسلتين، بعد كده 40 عمود، بعد كده 20 غرزة اللي هي سلسلتين عمودين. السطر اللي بعد كده برضو سهل زي السطر الأولاني، هنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، وهنلف الشغل. أنا اوريدي كده اشتغلت 3 سلاسل بمثابة عمود، فهشتغل في الغرزة التانية على طول، هلف الخيط، وعندي هنا في الحلقة الخلفية هشتغل عمود، في الحلقة الخلفية عمود، بعد كده سلسلتين، عندي العمودين هشتغل برضو في الحلقة الخلفية عمود فوق كل عمود في الحلقة الخلفية، بعد كده سلسلتين، نفس الكلام في الحلقة الخلفية عمود فوق كل عمود، سلسلتين. زي ما احنا شايفين كده انا عندي حلقتين، حلقة امامية وحلقة خلفية، بشتغل في الحلقة الخلفية عمود، سلسلتين، وبعدين عمود في الحلقة الخلفية فوق كل عمود، سلسلتين، بعد كده وصلت لل40 عمود، هشتغل برضو عمود في الحلقة الخلفية لكل عمود، غرزة سهلة وبسيطة وتخلص معاكي على طول بالشكل ده. يبقى الشغل في الحلقة الخلفية زي ما احنا شايفين كده. وصلت لنهاية السطر، طبعا بنشتغل قلنا في الحلقة الخلفية لكل عمود، عندي هنا آخر عمودين هشتغل في الحلقة الخلفية للعمود اللي قبل الأخير، وعندي التالت سلسلة أو في السلاسل التلاتة في تالت سلسلة هشتغل عمود على طول، مش هشتغل في الحلقة الخلفية. يبقى أول عمود وآخر عمود بنشتغل عمود عادي، مش في الحلقة الخلفية ولا حاجة. بعد كده بنرتفع 1 2 3 وبنلف الشغل، وبنكرر السطر التاني، بنشتغل في الحلقة الخلفية، وبنعتبر الثلاث سلاسل ارتفاع بمثابة عمود، بعد كده سلسلتين، وبرضه بنشتغل في الحلقة الخلفية لكل عمود، سلسلتين، بنشتغل في الحلقة الخلفية لكل عمود، فوق كل عمود بنشتغل عمود، سلسلتين، وهكذا بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. زي ما احنا شايفين كده برضو بتشتغلي ال40 عمود في الحلقة الخلفية، وقلنا قبل كده اللي في كل عمود بنشتغل في الحلقة الخلفية، وفوق السلسلتين بنشتغل سلسلتين بالشكل ده لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر واخر 4 غرز، خدت سلسلتين فوق السلسلتين واخر غرزتين هشتغل في العمود اللي قبل الاخير في الحلقة الخلفية عمود، وعندي هنا في تالت سلسلة هشتغل عمود من سلاسل الارتفاع التلاتة بالشكل ده، هشتغل عمود
زي ما احنا شايفين كده، غرزة سهلة وبسيطة. يبقى كده نهاية البونشو، ودي كده بداية البونشو او الشال، ودي كده ال18 غرزة اللي في النص. ده الشال بتاعنا، سهل وبسيط. بعد كده بتعملي قطعتين قد بعض تمام زي ما احنا شايفين كده. العرض 112 سنتي، وطول الجزء الأول 59 سنتي. نفس الكلام القطعة التانية. يبقى دي القطعة الأولى ودي القطعة التانية. بتعملي قطعتين قد بعض تمام. بعد كده بتضميهم على بعض بالشكل ده، وبتخيطي من عند الكتف الجزء ده، بحيث انك بتسيبي فتحة للراس، بتسيبي فتحة لدخلة الراس. بتقفلي من الكتف ده وبتقفلي من الكتف ده زي ما احنا شايفين كده. موجود فتحة لدخلة الراس، وعندي هنا الجزء ده كله متخيط من الجنب ده والجنب ده. طبعا ممكن تعملي قطعتين وممكن تعملي قطعة واحدة. طبعا ممكن تعملي البونشو او الشال قطعة واحدة، يعني احنا عملناه قطعتين، انت هتعمليه قطعة واحدة. لو حابة تعمليه قطعة واحدة، طبعا في ناس هتفهمني يعني ايه نعمله قطعة واحدة. انك بتشتغلي الطول بتاعنا اللي هو 59 سنتي والعرض 112 سنتي. بعد كده الجزء طبعا ده بيبقى اوريدي مقفول بالغرز. عندي هنا جزء الراس، فتحة الراس، بنعمل سلاسل لفتحة الراس، والسطر اللي بعد كده بنضم الشغل على بعضه، مفيش اي مشكلة. بعد كده بيبقى قطعة واحدة بس. القطعتين بيبقوا اسهل ليكي، انك بتشتغلي قطعتين قد بعض تمام بنفس عدد الغرز. بعد كده بتضمي وتخيطي من عند الطرفين، الطرف اللي هنا والطرف اللي هنا، وتسيبي فتحة الراس. دي اسهل طريقة من الطريقة التانية. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا والشرح بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الشرح واضح. واللي اول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الاحمر اللي تحت الفيديو، ودوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.